السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي مساء الخير، صحة فطوركم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع أم عبد الرحمن بيرلاش. نتمنى تكونوا لاباس وتكونوا 5 5. هذه هي ال motif تاعنا البنات، تتبع 15 mille، هي فارغة ودوك نعمروها كما شفتوها في بداية الفيديو، نعمروها غير بالابره والخيط. طلبتوا مني فيديوهات كيما هكا، قلتوا لي ام عبد الرحمن ديري لنا الطريقة بدون ابره ولا خيط وبدون ماكينة خياطة، يعني بدون ماشينه، فهمتوني؟ donc البنات حندير لكم غير بهذا المكون الاساسي واللي هو اللصقه. واللي يجي يقول لي اللصقه ما تلصقش وتطير مع الوقت وما تطيرش، ونقول لك كملي الفيديو للاخير وشوفيها كيفاش جربت نحيهم وما تنحاوش. كي نكملوا اللي وصلت معنا لحد الان تاع la vidéo، نقول لك حبيبتي اهبطي ديري j'aime، parce que ال j'aime تاعك راح يحفزني ويساعد الفيديو في الوصول الى العديد من المشتركين. ما تخليش الفيديو هذا يحبس غير عندك حبيبتي، حطي j'aime و commentaire ولو كان صحة فطورك ولا صحة سحورك ولا صباح الخير، المهم انت والزمن اللي شفتي هاد la vidéo. هنا يا حبيبتي كما راكم تشوفوا كلش راهو باللصقه. هذه البنات تقدروا ديروها هكا، وكي تحطوها على القندوره تعاودوا تلصقوها à peu près بالاخر. دوك انايا كي تفصل القندوره ان شاء الله في الفيديو القادم راح ندير لكم كيفاش نحطوها على القندوره ونحكموها بالابره والخيط. OK، راح نحكمها à peu près برك، ماشي راح نحكم كلش parce que راهو كلش لاصق وما شاء الله. هنايا دوك انا كي خدمتها يومين باش كملت لكم المونتاج، كي شاحت bien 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 باش نعدت لكم الطريقة كيفاش شاحت. OK البنات، هذا ما كان. شوفوا هنايا الطريقة كامل في متناول الجميع. ال Y 7000 هذه تتباع 40,000، 45,000 في حوانت كيما راكم تشوفوا. مليحة وتحكم bien comme il faut. كيما قلت لكم حبيبتي انا مجربتها، هي وال B 7000 راهم نفس المحتوى، تعددت الاسماء فقط، تعددت كيفاش نقولوا حنايا اسماء الماركات فقط، بصح المحتوى اللي داخل في هذه الاخرى البيكوره هذه راهي نفسها، نفس المحتوى في هذه ولا في ال B 7000 ولا في اي وحده اخرى، فهمتوني؟ ها هي الورده تاعنا كيفاش جات ما شاء الله. اللي وصلت معنا لحد الان تاع la vidéo ونسات ما حطيتش ال j'aime، نقول لك حبيبتي حطي j'aime حبيبتي باش تحفزيني وتشجعيني نكمل في هذا المشوار. حبيباتي هذه الموتيفه تقدروا ديروها كمشروع بدون راس مال كبير، ب200,000 نديروها سيدي، 200,000، 200,000 تقدري تخدميها وتبيعي. OK، تشري السلعة هكا وتخدمي وتبيعي. الحوانت راهم معمرين بالبياسات كيما هكا، بصح مش راح تلقاوهم كيما راني نخدم فيها انا هكا. تاعي فيها كلش حر ومشارجيه، هما تاعهم تلقاها هيك شغل فيها حوايج هكا نص نيلو نص معمرين ب les strass بحوايج كيما هكا. المهم تما باش يربحوا، parce que يديروها كيما تاعي هكا copier-coller ماش راح يربحوا. باش نقول لك ماش راح يربحوا في هذه. انايا هذه راهي sur commande تاع الزبونه وطالبه فيها حقي وشاريه سلعه تاعها الله الله، ودراهمها تاني تاع السلعة وحدها وتاع حق اليد وحده، فهمتوني؟ بصح تاع الحوان تلقاهم تبع 40,000، 60,000، والسلعه اللي فيها شوية شوية، كل قدير وقدروا. هنا كما راكم تشوفوا درت حبات ريشات normal وحبات هادو الدموع ولا لونجاسات كيما نقول لهم انايا. هذا مكان بنفس الطريقة هنايا، وشنو la couleur برك مبدله. مهم الطريقة راهي اسهل مما يكون، جربت لكم في la vidéo ولكن ما حذفت لكم ولا جزء من la vidéo. ان شاء الله تكونوا فهمتوا ونكون وفيت وكفيت وكلش. بعد الطريقة راهي واضحة قدامكم، الفيديو راهو يشرح في روحو بلا ما نشرح ونقول لكم هاي كيفاش تحطي وهاي كيفاش ديري وهاي كيفاش وكيفاش، الفيديو راهو شارح روحو بروحو. هنايا درت هادو الكريستالات اللي هما كافيار كما راكم تشوفوا. المهم انا هنا واش خطر على بالي حطيت l'essentiel les couleurs. انايا يا اخي ديما نقول لكم ما تلبزوش في les couleurs، حطي واش حبيتي في الموتيفه تاعك وما تخلطيش في la couleur فقط. فهمتوا؟ ما تلبزوش، ما تجيبوليش الاحمر وما على باليش واش وما على باليش واش تحطوه. حطوا les couleurs اللي يخرجوا على ال motif تاعكم. هذا مكان. هنا حاولت هادو كامل الفراغات نعمرهم. عمرت هذه ب les strass كما راكم تشوفوا. les strass لازم كيما الفلفل الكحل. وجات تهبل وجات ما شاء الله. وبصحة مولاتها نقول لك من هذا المنبر تلبسيه بالصحة والهنا. هنا نسقبها مليح parce que كنت زربت تشيح رايحة تشيح لكم معكرشه مكمشه ولا على حسب الوضعية اللي راكي حطيتيها فيها. لازمكم تعدلوها bien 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 باش كي تشيح تجيكم bien. وهادو الريشات البنات اللي سقساوني عليهم راهي شكاره عندو grossiste 200,000 فيها بزاف. واش نقول لك، تخدم لك واحد 10 قنادر. تشري بالميزان، نشري 10,000 5,000 20,000 كيما نتوما في ال motif هادي. كنتو تحبوا تشريو شريو بال5,000، اشريو كل حاجة شوي شوي شوي. كيما هادوك شوفوا هادو البيارات اشري بالحساب، هادوك لونجاسات اشري بالسبحه، زوج سبحات يكفيوك. هادو الريشات اشري ب5,000، les strass اشري واحد المتر. تما المهم انتي ديري قيس 100,000 تجيك. هنايا راني نسيت ما حطيتش هنا في النص تاع هادي وهادي، نعتلكم هادي mais بصح في هادي وهادي تاني نحط. دوك انا نستناها حتى تشيح باه نقدر ندير، sinon ما كون نديرها حين يتحركوا لي، فهمتوني؟ mais بصح دوك كي تشوفوها واجدة راح تفهموا واش راني نقول. هنا aussi درت بدلت la couleur. انا هنايا منها عندي السلعة، c'est pour ça راني قاعدة نتفنن ونزيد ونعاود. وشنو نتوما كي تروحوا شريو deux couleurs ولا سبحه سبحه من هادو لونجاسات هادوك الريشات هكذا، وما تقتصرش الفكرة كيما راهي قاعدة دير لكم ام عبد الرحمن. واش عندكم حطوا في ال motif تاعكم. ال motif تاعكم هذه تقدروا ديروها كمشروع، تقدروا تبيعوها ب150 وطلع، تبيعوها للخياطات، تحطوها في les réseaux sociaux. التسويق راهو عليكم نتوما، فهمتوني؟ اما القنادر تقدروا تخدموها تاني القنادركم تحطوها même في تجي في جنب هكا وفي جنب منا القفطان. كراكم ما ننصحش mais بصح قفطان تصلح لك، قندوره تاعي تاع مناسبات تاع نص دوم تاني تصلح لك. OK هنايا راني درت الكريستال هذا واحدة ورا خوتها كما راكم تشوفوا، طريقه سهلة مهله رائعة وفي متناول الجميع. هنايا هادو راني درتهم تاني الوردات هادي درتها شكل 3D كما راكم تشوفوا، وعمرتها رشقتها هكا parce que كبيرة لازمني ندير لها هكا. هاي ال motif تاعنا كيفاش جات واجدة، جات ما شاء الله تبدلت carrément. روحي شوفي الفيديو في الاول كيفاش كانت فارغة وكيفاش دوكا تعمرت، تلصقش ولا ايكغيك ميل ما تلصقش. ها شوفوا كيفاش راني ندير، ما طار والو باذن الله. ها وقاعدة ندير مليحة البنات، ماشي تقولوا تعقب في يدها ولا، راني قاعدة نلط وما طار والو. دوك زيدوا تشوفوا خدمة واحدة اخرى، motif واحدة اخرى تاني درتها كيما هادي، تقدروا تستعملوها كمشروع، تقدروا تستعملوها في الاخر في قنادركم ولا قفطانكم فقط. هذا مكان مشروع كيما قلت لكم، احسبوا حق السلعة وحق يدكم في ال motif كيما هذه من 40,000 ما تزيدوش، 30,000 20,000 كي والو. OK وهذا هو ال tissu اللي راح نستعملو rose bébé كيما راكم تشوفوا. وهادو هما les couleurs اللي يخرجوا على ال rose bébé. اللي وصلت معنا لحد الان تاع la vidéo، نقول لك حبيبتي هبطي قولي لي راني كملت la vidéo ام عبدو، صحة سحورك وروحي ترقدي. نكملوا معنا la vidéo الاخر باش تشوفوا ال motif الاخرى تاني درتها، جات ما شاء الله تعمر واحد اخر. ما حبيتش نشارككم الطريقة parce que راهي تقريب كيفها بعد، تما هزي لصقي حطي. ولا حبيتو نشارككم الطريقة تاعها ما خليو لي commentaire وانا راح نديرها لكم، ما عنديش مشكل.